شو مسكينه. هاك هاك صور. كان يدفى. لا، كيدفع. خصنا نجيبوا ليه شي رضاعه. حيدي حيدي. قولي ديك الساعة كون جبنا ليها رضاعه صافي. ديال سعد، ديال سعد، ديال سعد. مسكين اش دايرة. كتزرع وسط البيت. سبحان الله. دابا ما غتشوفوا. هاتي حنا. حنا كي يقول لك بالباطا. جات عندك. وانت الحليب فريق ترى رشيده. يلا. دابا راه ولا عزيز على رشيده دابا. خرجي عليا. ورشيده. زقاق. جري لي عكوش وخليه يبقى يدور هنايا ولا السعد. وي يتعلم ما تتفرقش. ما لقيتش لي رضاعت وقدرت لي وتشوف ما بغاش يمشي. وفين كنتي حاطه الرضاعة؟ سلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين. كنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. كنتمنى اختي ما تنسانيش من واحد like، ولا كنتي ما مشاركاش اختي شاركي معايا في القناة. المهم الكبيدات، هنا بديت لكم بهاد التقضيه، كنت خارجه وجبت معايا شي تقضيه وبغيت نبارطاجيها معاكم. بالنسبة لهاد ال papier البنات، صراحة ما زوينش، ما عجبنيش. انا كناخذو علاش؟ حيت كنمسح به الوجه ديالي، ما بقيتش كنستعمل الفوطه. المهم من بعد ونبارطاجي معكم علاش. هنا خديت شي تقضيه هكا جبتها ديال المكسرات على حساب باش نصاوب الندى واحد الوصفة. سبق ليا وشاركت معكم الوصفة اللي كنت درت فيها الشريحة والتمر وبعض المكسرات. صراحة هذيك راها زوينة وكتحل الشهية وكتعاون حتى على ديك السخفه، ما كتبقاش تجيك السخفه. هنا كنشم في هذاك الخبز فيه ريحه العواده البنات ديال الفران ومقرص بالذره، عرفتي فيه واحد الريحة غزاله. هنا خديت واحد les champignons، واحد الشعرية ديال الشينوا باش نعمر واحد الدجاجة، غنشاركها معكم حتى هي ان شاء الله. المهم هنا غير حيت كنت تقديت هكا شي تقديه وبغيت نبارطاجيها معكم، غنشارك معكم الفيديو ديالها بالتفاصيل وكل حاجة بسميتها وبشحال ديال شنو هي وهذا. المهم من مورا هذا الفيديو ان شاء الله نقدر نحطها لكم. هنا كما كتشوفوا الكركاع، زريعه القرعة، زريعه هنا اللوز، زريعه نوار الشمس، يعني زريعه الكحله هي هذه. هنا عندي كل حاجة عندي منها 200 غرام، حبوب الشيا، حبوب الكينوا، خديت منهم غير 5 دراهم، 5 دراهم. وهذا غير الكمون كنت خديته، وهادو هي ديال هذيك البيضة هي ديال حبوب الكينوا، والاخرى حبوب الشيا. صافي. شنو تاني خديت؟ هذيك غير قهوة معطره، وهذه داك الصوجه حتى هي خديت منها شوية، وهذا لسان الطير. كنت بغيت نجيب دوك نجيمات وما لقيتش وانا نجيب هادوك. صافي. هنا خديت واحد نص لتر ديال الزيت. هنا علاش شاركت معكم هاد المكسرات، علاش خديتهم؟ غادي نشاركهم معكم ان شاء الله في فيديو والطريقة وكل شيء. خديت حتى الشوفان، كان هذاك الشوفان كنت جبته قبل، يعني كل مرة هكا كنخرج كنجيب شوية. صافي. وخديت هنايا بالنسبة للخضره خديت غير اللي ما عنديش، عندي مطيشه، عندي الدنجال، الفلفله، القرعة، هادو جبتهم معايا من العروبية. صافي. وهنايا جبت غير الخس والفجل والقرع، لا البطاطا حلوة والبطاطا والخيزو. هاد الفرماجه البنات قال لي غير خديه، الصراحة ما عمرني ما خديته، قال لي غير خديه راه غادي يعجبك، ولكن ما مزوينش، مسوس، ما بغاوش ليا الدراري. بالنسبة ليا انايا مسوس من الملح، يعني شوية مزيان، ولكن المهم انا قضيت به ديبانيت به على من ناخذ انايا هذاك ديالي ديال الريجيم. صافي. لا هما تيبغيو داك المالح، تيبغيو ديال La Vache qui rit ولا داك Coeur de Lait حيت كيكون مالح. هذا ما عجبهمش، قالك مزوينش. ايوا صافي، قلت لهم صافي خليوه ليا ناكلو انايا. وهذيك القريعه اللي محطوطة تمايا، هذيك اللي محطوطة تما فيها الكحل، هذيك راني مشيت عند مينا وجبت من عندها، مينا صاحبتي، جبت من عندها القطران، بغيت نديرو في الخابيه في ديك القريبة. بغيت نديرو فيها من الداخل داكشي، وانا نقول لها حيت عارفاها مهاوشه على القطران كيعجبها، وانا نقول لها عطيني عندك القطران، قالت لي اه، وهي تعطيني ديك القريعه. صافي هنايا قلت انا واقفة غنوقف في الكوزينة، راه نحيد ليهم بعدا اشنو ياكلوا هو الاول، نحيدهم عليا يبقاو يغوتوا، عاد فاش نشرمل هذيك الدجاجة وندخلها للثلاجه تبات هكا ونتهنى من الروينه ديال الدجاج. الصباح يجيني غير ساهل، يلاه ندير غير الخضيره. صافي هنا خديت واحد البصيله ما درتهاش كاملة حيت البصيله كانت كبيرة، درت شوية هكا ديال البصله طيحتها فوق البوطه، شحرتها مزيان مع شوية ديال الملح وشوية الزيت، ودرت معها شوية ديال الكفتة. ما غاديش نكورها، غادي نخليها هكاك نشحرها، يعني تجي مع ديك البصيله. صافي هاد شوية اللي شاط ليا ديال البصله راه كنديرو في الميكا وكنديرو في الثلاجة الا كنت غنستعملوها غدا، كنديرها غير في الثلاجة لتحت، ما كنتش وحزموا الميكا باش ما ديرش لكم الريحة في الثلاجة. كنت غادي ما غنستعملهاش غدا كنلوحها في الفريغو، راه ما كيطرى ليها حتى شي حاجة البصله البنات. صافي درت شوية ديال الزيت وغادي ندير مليحة ونحطها فوق البوطه حتى تشحر. وقال لي كريم عافاك ديري لي واحد شوية ديال، ديري لي شي فليفله مشوية، ودرت حدايا دوك الفلفلات شويتهم ليه. وصافي وهنا تفكيت من العشاء. انا ما كنتعشاش، كناخذ غير مثلا دوينين، يعني دانون مسوس ولا كاس الرايب حتى هو مسوس، الرايب طبيعي. صافي و كنحاول انني حاليا باقا دايرة الريجيم ديالي وداكشي، ما كناخذش الحلاوة نهائيا. دايرة مع الطبيبة غادي نرجع عندها هاد السيمانة، عاد فاش تقول لي، عاد فاش تعطيني النظام الغذائي ديالي، شحال ناكل في الحلاوة في النهار، شحال نقدر ناكل ديال الخبز. المهم كتعطيك واحد الورقة اللي فيها النظام الغذائي ديالك. وصافي انا غادا دابا غير بالريجيم هكايا، يعني حاد شوية، بحال دايرة صيام متقطع. بعض المرات راه كنجي من la salle، اللهم بارك ربي مقويني، كنمشي la salle وكنجي وما كناكلش. هي normalement تيقول لك ما تاكليش من مورا la salle واحد ساعتين ولا ثلاثة، فانا ربي كيعاونني وما كناكلش حتى الليل. كيقرب هكايا الوقت ديالي ديال الدواء، عاد كناخذ شي حاجة هكا اللي هي خفيفة وصافي ونشرب الدواء ديالي. صافي كي قلت لكم هكا فاش غادي نمشي عندها وغتعطيني النظام الغذائي، عاد نقدر ناكل كل مرة ناكل منها حاجة شوية هكا شوية شوية. عرفتي دابا انا بحال دابا هاد الكفتة بحال هكا ما نقدرش ناكلها، الا كليتها غادي تضرني حيت تبعت الريجيم. صعيب البنات باش كتبعي الريجيم حاد من الليدام من اي حاجة، وتنوضي تاكلي شي حاجة هكايا فيها الزيت او طايبه في الزيت، واخا تكون غير مشحره في الزيت، راه ما نقولش لكم صارا كيفاش كيوليو. عرفتي راه انايا زغبني الله داك النهار وكليت هكايا الكفتة ديال السرديل في مقلية، بحال غتقلي الكفتة مع شوية ديال الزيت، عرفتو ناشفة، وحطيتها في يعني ناشفة في الكاعيط ونشفات، ورغم ذلك مني كليتها وتشوفوا الوجع اللي دارت ليا في المصارن. صعيب في الحقيقة تكوني متبعة الريجيم وتنوضي تاكلي. بحال دابا انا اللي كليت هاد الكفتة بحال هكا، هي اصلا الكفتة فيها شوية ديال الشحمه، ودرت انا شوية ديال الزيت مع ديك البصيله، يعني راه اللي كليتها راه ما نقولش لكم. صافي هي في الحقيقة راه زوينة زوينة وزوينه وزوينه بزاف. المهم غادي نحاول فاش تعطيني داك النظام الغذائي نتبعو ونبقى نشاركو معاكم. صافي هنايا كي قلت لكم درت هاد الكفيته، درتها غير لحساب كريم ويحيى. درت ليه هنايا خبيز، قلت ليه نحط لك تاكل تغمس ولا ندير لك هكا ساندويتش، قال لي لا ديري لي غير ساندويتش. صافي وخدا كويس ديال اتاي، وهنايا تفكيت منهم من العشاء. ها هما اللي عندي فيهم المشكل. انا ولا احلام ولا ندى كنديروا ال goûter، صافي يعني في العشية الا كلينا في العشية صافي، ما عدا النهار اللي كيكون عندي la salle ما كناكلش في العشية وكنتعطل شي شوية باش كنشرب الدواء. كما كتشوفوا ديك العلبة ديال les champignons غسلتها ونشفتها، درت هنا معاها شوية ديال القشور ديال الحامض، ماشي اللب غير القشور، والزيتون حتى هو مقطع، حطيتهم تماك في هذاك الجنب، ودرت معاه واحد شوية ديال الثومه، شي 4 ديال الريوس ديال الثومه. حكيتهم وخديت منهم شوية، قسمتهم، خليت الشامبينيون اللي غادي نديرو مع الشعرية، درت هذيك شوية ديال الثومه، والاخر غنديرو في الدجاجة نشرملو مع الدجاجة. درت هنايا في هاد ال moule، درت هنا كان طاب ليا الماء ودرت هاد ال vermicelle. قلت حدايا انا يعني واقفة قبل ما نوقف عليها نبغيها عاد نبقى نتسنى فيها، درتها حيدتها في الجنب هي الاولى. ودرت هنايا شوية ديال la moutarde، شوية ديال المعدنوس، ما درتش الربيع حيت ما عنديش، فمن الاحسن تكتفي غير بالمعدنوس. درت شوية الزيت البلدية، درت الملح ما درتهاش، البزار، شوية الخرقوم بلدي، شوية السكينجبير، شوية الكمون، صافي. الملح نهائيا ما درتهاش. وهذيك الثومه غادي نمزج هذا الشيء. بالنسبة للكنور درت ديال الحوت، ما درتش ديال الدجاج. المهم اللي بغيتو نتوما بالنسبة للكنور غديروا، انا بغيت ديال الحوت، بغيتها تعطيني المذاق ديال الحوت. صافي معكت هذيك كنوره مزيان بديك المعلقة حتى خلطت ديك الخلطة ديالي مزيان. بالنسبة الا بغيتي ديري دويمه ولا بغيتي ديري خرقوم عادي، انا ما درتهمش. بغيتي ديري شوية ديال التحميره على حسب اللون، فكيبقى لك الاختيار. انا بغيت نخليها هكاك. صافي شديت ديك الدجاجة كانت عندي انايا في ال congélateur. قلت علاش جبت انايا، علاش درت هاد الدجاجة وعمرتها غير ب les champignons، حيت ما عنديش دوك القنيصه، ما عنديش الكبيده. فقلت غادي ناخذ علبة ديال الفطر وصافي غادي تجيني الحشوه زوينة. وفعلا جات الحشوه زوينة. كي قلت لكم شديت الدجاجة تكيتها من الصدر ديالها باش هكا تدخل لها التشرميله وطيب. صافي ودهنتها بديك التشرميله، ديك التشرميله اللي درت ليها العطريه، ودخلتها ليها مزيان ما بين الجلدة ما بين الفخيضات. المهم الدجاجة لداخل الصدر ديالها دهنتها مزيان مزيان. صافي وخليتها تما في هذيك ال moule ديالها وغطيتها بالسلوفان وغندخلها للثلاجه. هنا غادي ندير هذاك الفطر، كنت غادي نجمع الحشوه يعني العطريه بوحدها ونشحرها مع شوية الزيت، عاد نرمي عليها الزيتون والفطر. وانا نقول لا، غادي ندير كلشي في دقه واحدة احسن. فهنا كيف ما شفتوا كنت كنهز بشوية شوية. صافي وانا هي فاش قلبت كلشي، درت علبة الفطر، درت الزيتون والثومه وشوية ديال هذاك الحامض، القشور ديال الحامض راه كيجي لذيذ احسن من البابه ديال الحامض. درت شوية الزيت البلدية، شوية الزيت العادية، شوية المعدنوس، البزار، السكينجبير، الخرقوم وشوية ديال الكمون. شحرت هذاك الشيء. بعد ما تشحر درت واحد المعيلقه صغيرة، نص معيلقه صغيرة ديال الهريسه. مزجت كلشي يعني شحرت كلشي مزيان. ودرت هذيك الشعرية قطعتها شوية هكا ما خليتهاش طويلة، وغادي نحركها مزيان، ندخل فيها لبسها هذيك الحشوه وهذيك العطريه حتى تشرب مزيان هذيك العطريه. عاد فاش غادي نطفي عليها صافي، وغادي نخليها حتى تبرد فوق ال potager. ملي غادي تبرد غندخلها للثلاجه، غنخليها في المقيله ديالها، ما نقويش عليا قوة الماعن. كنت غادي نعمر الدجاجة شوية وانا نقول ما كاينلاش، غادي نخليهم حتى الصباح ونعمرها، خليها تشرب لقامه ديالها باش هذيك لقامه ما تشربش ليها. الا دخلت الا عمرت هذيك الدجاجة ما غتاخذش هذيك العطريه. صافي الصباح هنايا نط درت دجاجه في هذا ال moule. وبالنسبة اللي ما عندوش هذا ال moule، مثلا عنده غير طاوه ولا يدير سميتو، تلبسيها مزيان هذاك papier cuisson وتلمطيها ثاني ب papier aluminium وهانتي وصافي وغادي طيب. راه دغيا كطيب البنات، راه واخا في الفران ديال الضو واخا تنقصي عليها دغيا كطيب. صافي هنايا بعد ما درت الدجاجة في الفران، درت الدنجال البنات، درته هو الاول. درت شي 3 ديال الدنجالات قطعتهم ودرتهم في هذه ديال المبيخره، ودرت حداها القرعة صينه حتى بغيت نشحرها عاد قطعتها، ودرت الخضرة خيزو البطاطا واللوبيا والباربه سلقتها بوحدها. صافي هنايا بعد ما تبخرات ليا الخضرة، خديت هزيت الخضرة وصوطيتها هكايا مع شوية زيت العود شوية الثومه والملح. ما استعملتهاش البنات نهائيا، واخا الدراري وهذا ما جاتهمش مسوسه حيت درت فيها الزيت البلدية، زيت البلدية مالحة صافي عطات البنه. وشوية ديال الكمون، شوية البزار صافي، وشحرت الخضيره ديالي كاملة وصافي. وهزيت هنايا، هزيت الدجاجة، كنت بغيت نبين لكم فاش غنبغي نهزها كيفاش غادي ندير ليها صافي. وصافي المهم الدجاجة طايبه، طابت حتى خرجت ديك الحشوه من الفخايدات. المهم بالنسبة للحشوه انا راه درت جوج ديال يعني درت هذيك الباكيه كاملة. نتوما لما بغيتوش الحشوه غتجيكم غير الحد في القد، غير في الكرش ديال الدجاجة غديروا غير حبه واحدة. فانا بغيتها تكون كثيرة، كتعجبنا هاد الشعرية هكا هي معمره، حتى الدراري كتعجبهم هكا صافي. هنايا درت حتى الزعلوك بعد ما تبخر، درت عليه مطيشه وشوية الفلفله وشوية العطريه وشحرته صافي. ودرت ما بغيتش نقوي قوة الطباصل، درت هنايا غير في هاد الطبسيل جمعت كلشي صافي. وكان طبق زوين، كان هاد الطبق اللي نقدر انا تانا ناكل منه واخا مالح معليش. فما خديتش الخبز، كليت غير الخضرة وهكايا الدجاج. شوفوا الدجاجة راها طايبه البنات، غير الموس وحليه في هذيك داك العظيم ديال الصدر. الدجاجة طيبة من داك الشيء، طيبة حتى الصدر رطب. ايوا صافي، ها هي هذه هي الدجاجة شاركتها معكم، كنتمنى طريقتي تعجبكم. انا كنشاركها معكم دائما، فمره مرة كنبغي بحال هكايا ندير للدراري شي طبق بحال هكا. كنحاول انا البنات ما نديرش شي حاجة اللي ما كيبغوش ياكلوها ليا، والله قسم عندي مشكل ديال الدراري اشنو باغيين ياكلوا، باغيين غير هادشي الناشف، ما باغينش. الصراحة صعيب من يكون عندك الدراري ما كياكلوش اي حاجة طيبتيها كياكلوها. والله القسم راه ما تحس بيك غير المراة هي اللي تتحس، حيت هي اللي كتكون واقفة في الكوزينة. الراجل ما عندوش مشكل، كيعرف غير ينوض انه يقول لك فين هو الغدا صافي، ما عندوش هذا المشكل. انا لا، انا والله كنبغي نوض نطيب حتى كنبقى نخمم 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 اش غادي ندير، والله القسم الا كنحيرو. ايوا هذا ما عطا الله. هنا كنتمنى الفيديو يعجبكم البنات. هنا غادي يسالي الفيديو، ما تبخلوش عليا بواحد ال like الا عجبك اختي الفيديو طبيعة الحال ديري لي like واشتراك الا كنتي ما مشتركاش، وشي partage الا كان ممكن. وبسلامه عليكم.